سامحوني قبل رمضان، يشهد الله ما في خاطري شيء على أحد. أنا آسف على 4 أشخاص: شخص زعلته، أو شخص جرحته، أو شخص ضايقته، أو شخص ظلمته. وأشكر 4 أشخاص ومن صميم قلبي: من كان لي عندك قدر واحترام، ومن يغريني ويعزني، ومن يحبني لله وفي الله، ومن ذكرني في أمامي ولا في غيابي بكل خير. الله يسامح 4 أشخاص: من اغتابني أو ذكرني بسوء في غيابي، ومن زعلني وجرحني وظلمني، ومن سمع كلام غيري